اليوم تلعب ثلاثة ديال المباريات بالنسبة للفئات العمرية للمنتخب الوطني المغربي. نبداو بالنتيجة الايجابية اللي حصل عليها منتخب اقل من 20 عام هذا اليوم ضد المنتخب التونسي، اللي فاز عليه بنتيجة اللي هي 2-1، وصراحة انتصر عليه نتيجة واداء. بالنسبة للنتيجة الثانية هو تعادل سلبي للمنتخب اقل من 17 عام ضد المنتخب التونسي. صراحة ضيعنا واحد ثلاث النقاط اللي كانت جد سهله، حيت حنا اللي كنا سباقين للتهديف، لكن هذه هي الكره، تعادلنا بهدفين لمثلهما. اما بالنسبة للمباراة الودية اللي خاضها المنتخب الوطني المغربي مواليد 2000 فما فوق ضد المنتخب الايفواري، كانت نتيجة اللي سلبية اللي هي تعادل 0 لمثله، وهذا المنتخب هو اللي كيمثلنا فيه انس مهراوي اللاعب المكناسي. صراحة ما خداش الفرصة في هذا.